بيقول ايه شاب محبوب من القرية بعد قبل 19 سنة من دلوقتي. خرجت انا واخواتي بعد وفاة امي الى غير رجعة. ابوه مات في حادثة نتيجة ان واحد صاحبه اتصل بيه وقال له ان شريكه في الكافيه اللي كان مشاركه فيه باع الكافيه وهرب. من هول الصدمة نزل ابوه بالعربية جري عشان يشوف ايه المشكلة في البلد، وهو نازل حصلت له حادثة ومات. ودلوقتي بيقول للولد ده ان هو في الوقت ده كان اكتر حاجة بيخاف منها قبل ما يحصل الكلام ده كله انه يتشرد او يفقد ابوه وامه ويصبح يتيم. فدلوقتي بقى يتيم وفاقد لابوه وامه. اخواته التلاتة اتكفلت بيه عماته اللي هم اصلا مرضى وكبار في السن، وفوق كل ده فقراء، بس ما قدروش يكفلوه هو واخوه الصغير. فانطلق في الشوارع لحد لما كفلت اسرتين، كفلته هو واخوه. وبعد ما قعد مع الاسرة اللي هو فيها واتآنس بيها، ده بالحال صاحب البيت واتطرد من عمله. فاضطرت الاسرة ان هي تمشيه ويروح كان تاني. فبقى مشرد في الشارع ومش عارف يعمل ايه لحد لما كفلته اسرة الحاج عبد الغفور. الحاج عبد الغفور ده راجل كبير في السن، في 70 من عمره، كان طريح الفراش. قال له اول ما جه البيت قال له بص يا ابني، انا ما عنديش مشكلة تبات عندي في البيت وتبقى واحد من الاسرة وتبقى ابني وتاكل وتشرب في البيت، بس بشرط: اول حاجة ما تكذبش عليا، تاني حاجة ما تعصليش امر، تالت حاجة ما تسرقش عشان تكمل عيشتك معايا. وطبعا بيقول انا الولد ده بيقول انه سمع الكلام وبقى وما عملش اي حاجة من اللي نفذ الوصايا دي التلاتة دي طول ما هو قاعد مع الحاج. فالاسرة دي اسرة الحاج عبد الغفور قدمت للولد ده في المدرسة بتاعت القرية عشان يكمل تعليمه. لكن بعد اسبوع واحد حصلت المفاجأة. الولد جه مش عايز يروح المدرسة وفضل يعيط ويبكي لغاية لما جه الحاج عبد الغفور سأله عن سبب بكائه. قال له انت بتبكي ليه؟ قال له ان في المدرسة التلاميذ بيعايروه ان هو يتيم وملوش اب وملوش اهل. قال له الحاج عبد الغفور، قال له بص يا ابني، انت لو عايز الناس دي تبقى اصدقائك واحبائك والغاليين عليك، دور على حاجة تساعدهم بيها. فسكت الولد وبطل يعيط وقرر في نفسه ان هو يروح المدرسة تاني يوم وينفذ الوصية بتاعت حاج عبد الغفور. وراح وابتدى يدور على كل واحد فيهم يشوف هو عايز ايه، اللي عايز يحل واجب، اللي مش فاهم شرح، اللي قاعد معاه يشرح له دروس ليل ونهار. المهم لما فضل يدي مساعدة لكل واحد وكل واحد ينجح بسبب اسلوب الولد ده في انه يشرح، بقى محبوب في المدرسة واصدقائه كتروا، وبقوا الناس اللي هم كارهينه واللي هم بيتريقوا عليه ويتنمروا عليه بقى هم اكتر ناس بيحبوه وبيحبوا يساعدوه. ففكر برضو ان هو يعمل الكلام ده كمان في القرية بتاعته، وان هو لو شاف حاجة في حد في القرية عايز مساعدة، بداية من جاره الى جار جاره وهكذا، لحد لما ساعد ناس كتير وبقى في القرية محبوب جدا. لدرجة ان هو كان بيقول ان انا كنت في الاول اول ما اتشردت كنت خايف من اهل القرية وكنت ما بحبهمش، دلوقتي انا بحبهم جدا ونفسي اقدم لهم مساعدات كتير قوي. مساعدتك للناس، مجرد مساعدتك للناس هتبدل حالك من حال لحال. فعلا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم اللي بيقول فيه فيما معناه نوصى على 7 جار. 7 جار يعني القرية، يعني المكان اللي حواليك. مجرد ما كل واحد يساعد التاني هيبقى فيه ثقة بينا والمحبة هتزيد وردود الأفعال الناس هتبقى كويسة وخير. بس يا سيدي، لو عجبك الفيديو دوس لايك وشير وكومنت عشان يوصلك كل جديد. صباح الفل.